الجميع يعرف هذه الصيحة، لكن بالكاد يعرفون من خلفها. يتأكد طيور الواق من البقاء بعيدين عن الأنظار. يهربون بيضهم إلى أعشاش الغرباء بدلاً من تربيتها بأنفسهم. لا عجب أن يكون لديهم عدد قليل من الأصدقاء في عالم الطيور. تترعرع ذريتهم على يد الآخرين، على يد الطيور المغردة الجميلة. لكن ما هو غريب بالفعل هو أن لا يتم الكشف عن هذا الخداع. حتى الطيور الذكية كالغرباء تتحمل وجود طائر الوقواق في عشها، لكن لماذا؟ كشفت عمليات الرصد الحديثة حيلاً ماكرة ومكائد أكثر من أي وقت مضى لطائر الوقواق وشركائه. منطقة محيطة ببركة صغيرة في شمال ألمانيا تتمتع بمخزون من الأشجار والقصب. الآن في الربيع كل شيء يتعلق بالذرية، فرعايتها عملية طويلة وشاقة. يبدأ كل شيء مع جهود بناء العش. يجب على طائر الغواص المتوج العظيم أن يقوم بتثبيته وجعله مقاوماً للماء. علاوة على ذلك هناك الجيران العدوانيين المزعجين الذين يريدون منع بناء العش الجديد بأي ثمن. الدفاع عنه أمر مرهق، حتى يمضي طائر الخرنشة قدماً. تحتاج الطيور الصغيرة إلى الرعاية والحماية. إنها طيور عاجزة ونهمة. يبقون عبئاً حتى بعد أن يكبروا. ما يستثمره الآباء في أطفالهم من حيث الرعاية والطاقة والوقت دائماً ما يثير العجب. لكن طيور الوقواق توفر العناء على أنفسها. طيور الوقواق لا تبني الأعشاش ولا تعتني بنسلها. هل هي طفيلية؟ قد يقول البعض إنها خائنة. لقد سافروا مسافة 5000 كيلومتر من أجل العودة من أفريقيا إلى فصل الربيع الأوروبي إلى منطقة القصب حيث ترعرعوا. إنها مثالية بالنسبة إلى طيور الوقواق. يوفر له القرب من الماء مجموعة واسعة من الحشرات بجميع أنواعها. ليس لأنهم سيقومون باصطيادهم، ولكن حيث توجد حشرات يوجد أيضاً طيور يأكلون الحشرات وهي هدفهم. وكلهم يكرهون طيور الوقواق. هذه الطيور الملونة لا تحتج من دون سبب، إنهم يظهرون الشجاعة. يتلقى طائر الوقواق الأمر بهدوء. إنه ليس مهتماً بهذه الطيور، يعلم ما يجب أن يبحث عنه، الطيور التي تشبه تلك التي قامت برعايته. يبحث عن الطيور المغردة في أعشاشها حتى يضع فيها بيض طيور الوقواق المشهورة. إن منطقتهم مبشرة جداً. ليس من المستغرب أن يكون آخرون مولعين بها أيضاً.
في نهاية اليوم أوضحت دجاجة الوقواق من المسؤول عن هذه المنطقة، بما في ذلك جميع الأعشاش بين القصب. من الآن فصاعدا ستراقبها جميعها عن كثب. هنا ما زال الوقت مبكرا، لا تزال الطيور المغردة تبني أعشاشها. هذا العش مختلف، لقد بدأت عملية التناسل، إنه أفضل وقت لجعلها تتحرك. لكن هناك مشكلة. في المرة الأولى التي تناسلت فيها تعلمت هذه الطيور الصغيرة كيف يكون شكل بيضها، كهذه البيضة مع بقع رمادية. أية بيضة أخرى ستكون مشبوهة، ما العمل؟ تنتظر لحظة مغادرة الزوجين للعش. الآن تنزع بيضة واحدة وتستبدلها بواحدة من بيضها. أتمت المهمة من دون أي شهود. عندما يعود الطائر المغرد كل شيء سيبدو كما هو. لا تزال هناك 4 بيضات متبقعة، واحدة منها قد تكون أكبر قليلا، ولكن ما المشكلة في ذلك؟ تردد بسيط، بعض الشكوك ربما، لكن بعد ذلك نجحت الخدعة. لقد سلم مزور البيض البضائع. كل أنثى وقواق متخصصة في نوع واحد من البيض. بعضها تخدع طائر الصرد أحمر الظهر، ولذلك يبدو بيضها كبيض الصرد أحمر الظهر نوعا ما. استهدف آخرون طائر الحميراء ووضعوا البيض المزرق شبيه بيض طيور المضيفة. من الصعب جدا التمييز بينها حتى بالنسبة إلى البشر. ماذا عندما يكون المزور دون المستوى المطلوب كما هو الحال في هذا العش؟ إنها تعود إلى طائر المطرق الذي لم يقلقه حتى الآن بيض الوقواق الغريب. تشبه طيور المطرق الطيور المغردة إلى حد كبير، لكنها لا تتكاثر بين القصب، تكون مخبأة إلى الأسفل بين النباتات اللاذعة. كل شيء على ما يرام في العش، أو هذا ما يظنه. لكن بعد ذلك يحدث شيء غير متوقع. يبدو أن هذه الصيحة قد أقلقته، لقد أثارت غضبه. طائر الوقواق ليس لديه عمل هنا. لقد طرد طائر الوقواق حاليا، لكنه حذر الآن، وعلى الفور يتحقق من البيض جيدا. إحداها الأكبر قليلا تبدو مريبة قليلا، يريد إخراجها، لكن كيف؟ في الأعلى في عش الطائر المغرد كل شيء ما زال كما كان. هذه الأنثى ليست لديها أدنى فكرة عن العدو القاطن في عشها، على عكس طائر المطرق إنها عازمة تماما على فتح هذه البيضة. القشرة سميكة للغاية مثل كل بيض الوقواق.
لكن في النهاية يتم الاختراق. وما يحدث الآن هو مفاجأة حتى لمراقبي الطيور. بالعافية، إنه بروتين محض. ما كان يجب أن يصبح طائر وقواق انتهى به المطاف كعلف مركز لطائر المطرق. إذن لا تجري الرياح كما يشتهي طائر الوقواق دائما. تم اكتشاف التزوير، والآن يتم التخلص من هذا المحتال. تعتبر طيور المطرق ماهرة بشكل خاص في التعرف على البيض الغريب، ونادرا ما تنجح طيور الوقواق. عاد عشها أصليا مجددا. المنافسة موجودة منذ وجود طيور الوقواق. أصحاب العش أكثر حذرا في السيطرة على البيض، وبالتالي يجب أن تأتي دائما طيور الوقواق بطرق أفضل للتدليس. ماذا عن الطيور المغردة في القصب؟ إنها في الواقع ساذجة جدا، ليست ماهرة في السيطرة على بيضها كطيور المطرق. إنها مجهولة بالنسبة إليها، ولديها قنبلة موقوتة في العش. لم تكن سمعة طائر الوقواق الأفضل أبدا، يعتقد البعض أنها مخادعة أو حتى شريرة. ومع ذلك هناك طائر وقواق يحظى باحترام كبير إلى حد ما. قصة من أفريقيا شبيهة بقصة خيالية تقريبا. شمس الصباح في شجرة السافانا في زامبيا تجلب الحياة لكل شيء. عدد قليل فقط من المخلوقات تخجل من ضوء النهار. تتعلق خفافيش الفاكهة في الأشجار وتسحب غطاءها فوق عيونها. الطيور كلها مرحة. يبدو أنهم جميعا يحبون تفجر الألوان. واحد فقط غير بارز، حتى أنه يختفي تقريبا بين الغصون المتشابكة. ولسبب وجيه. لا يريد طائر دليل العسل أن يراه أحد. مثله مثل طائر الوقواق يضع بيضه خلسة في أعشاش الغرباء. إنه طفيلي آخر، لكن هذه المرة يستهدف ثقوب الأشجار بشكل رئيسي. هذا يعود لطائر الباربت، لكنه لم يبدأ بالتكاثر بعد. يجب ترك هذا لوقت لاحق. جحر التكاثر لطائر الهدهد. لكن مرة أخرى إنه توقيت خاطئ لوضع بيضة طائر دليل العسل، متأخر جدا. لقد أحضر الأبوان الغداء لأطفالهما بالفعل. التوقيت أساسي بالنسبة إلى طائر دليل العسل، لكنه جائع في الوقت الحالي، ولا يوجد شيء أفضل من شمع العسل. من المؤسف جدا أنه ممنوع من الدخول. سيهاجمه النحل الحارس. ما العمل؟ يحتاج طائر دليل العسل إلى مساعدين. وهو يعرف كيف يحصل عليهم. يصدر صوتا خشنا ويحلق إلى الأمام قليلا في انتظار اللازورو للحاق به. يسافران مئات الأمتار في البرية بهذه الطريقة. هو يقود واللازورو يتبعه. في النهاية استطاعا الوصول إلى وجهتهما.
النار تسبب الدخان، والدخان يهدئ النحل، حيلة قديمة بقدم البشرية. وبهذه الطريقة يستطيع اللازرو تحديد موقع خلية النحل كذلك. ومع ذلك الطائر هو من عثر على الطريق. لا عجب أن السكان المحليين يحبونه. لا يوجد لباس واق أو قناع للنحل. يجب أن يتحمل اللازر الكثير من اللسعات وأكثر من ذلك من دون أي شيء يمكنه الإمساك به وعلى ارتفاع غير مستقر. سيتعامل النحل مع الخسارة وسيقوم باستبدال خلية النحل. يحصل الرجل على العسل. ماذا عن الطائر؟ يحصل على مكافأته. إنه الطائر الوحيد الذي لديه القدرة على هضم شمع العسل. شريك مثالي، لكنه يصر على الإنصاف، وبدون نصيبه فإنه سرعان ما سيوقف تعاونه. مشروع مشترك يدر الأرباح للجميع. الشكر يعود إلى طائر دليل العسل. لكن لديه جانب مظلم آخر، كطفيلي قاس. في موسم التكاثر، عندما يبدأ وضع البيض، يجري التنقيب والحفر في كل مكان في شجرة السافانا. جحور جوفية للتكاثر مع نفق موصول إلى الخارج. البناة والمقيمون هم من يأكلون النحل، طيور صغيرة رائعة من عائلة الحميراء. ترك هذا الزوج بيضهما لفترة وجيزة. سيأخذان بعض الوقت في الخارج من أجل الحصول على بعض الطعام. من غصن المراقبة يقومان بالبحث عن الحشرات. بمهارة كبيرة يعترضان طريقها. ثم يحين الوقت للعودة بسرعة تحت الأرض. من خلال النفق الضيق إلى جحر التكاثر حيث تنتظر 4 بيضات. يمكنهما فعل ذلك فقط في الظلام. كاميرا الأشعة تحت الحمراء ضرورية لإلقاء بعض الضوء على هذا النفق السفلي العميق. على أقل تقدير يبدو أنه مكان آمن. لو لم يكن طائر دليل العسل ونواياه السيئة السبب في هذا، تقوم بحراسة الجحور وهو عمل يستغرق وقتا طويلا للغاية، فأرض السافانا مليئة بثغرات مع مداخل مظلمة في العمق. طيور الحميراء الصغيرة يدخلون ويخرجون غير مدركين أنهم مراقبون. يتعرض طائر دليل العسل للضغط لوضع البيض، فهو بحاجة ماسة للتخلص من بيضه. يبدو جحر طائر الحميراء وبيضاته ال4 مثالياً. ترك لفترة قصيرة من دون حراسة. كان الزوجان مهملين للغاية. كان طائر دليل العسل ينتظر فرصته. الوالدان في الخارج والمدخل أصبح من دون حراسة أخيراً. تحقق أخير إذا كان التل خالياً بالفعل. بسرعة الآن. عليه أن يشق طريقه بصعوبة للوصول إلى جحر التكاثر. 4 بيضات
أضيفت بيضة خامسة بسرعة. ستكون في النهاية بمثابة مفاجأة بغيضة. بالعودة إلى منطقة طائر الوقواق في ألمانيا، لا يبدو أن شيئاً تغير للوهلة الأولى. أصبحت النباتات المائية أكثر كثافة والقصب أكثر خصوبة، ولا تزال الحياة الأسرية مركز الاهتمام. لكن هناك تطور دراماتيكي يلوح في الأفق بالنسبة إلى القصب الموجود على ضفاف المياه. كانت الطيور المغردة تتكاثر منذ 12 يوماً، والآن بدأ الفرخ الأول يتحرك. حتى الأم تبدو متفاجئة. من غير الممكن أن تعلم أنها بيضة طائر آخر. ناهيك عن السبب، ليس من قبيل الصدفة أن يفقس طائر الوقواق الصغير أولاً قبل يومين من الآخرين. لكن أولاً إنه عاجز وجائع. يجب على الآباء الحاضنين توصيل الطعام. ما زال الفرخ عارياً ومكفوفاً، لكنه يعلم ما يريد: حشرات حية طازجة. الحصة التالية بانتظاره بالفعل. بمفردهما أو سوياً، يقوم الآباء بإطعام صغارهم كل شيء: الجراد والذباب واليعسوب والخنافس. في النهاية يريدون أن ينمو صغارهم وأن يصبحوا أقوياء بسرعة. وهذا ما يفعله بالضبط، وبشكل مفرط أيضاً. يبدأ العبث بالبيض الآخر بقوة كاملة. من الضروري إبعاد المنافسة عن العش حتى قبل أن تفقس. استراحة قصيرة، ثم أصبح التزاحم قوياً للغاية بحيث لم يعد بالإمكان حضن البيض. يتولى فرخ الوقواق قيادة البيض. لقد فشل، لكنه يحاول مرة أخرى على الفور. ومرة أخرى تحت أنف الأم الغافلة. إنها حركة وقحة. ببساطة يقوم برمي الأشقاء على الجانب الآخر. أفواه أقل تنافسه على طعامه. لا تنتبه الطيور المغردة لما يجري هنا جيداً. همها الوحيد هو الطائر الصغير الصاخب والمتوسل. يزن حوالي 3 جرامات، ومن الصعب التصور أنه يمتلك القوة للتخلص من البيضة الأخيرة أيضاً. تماماً على حافة العش. ليس لديه القدرة على الإمساك بأي شيء، كما أنه أعمى أيضاً. إذن كيف يمكن أن يكون هذا ممكناً؟ الفرخ لديه بقعة حساسة على ظهره، وأي شيء يشعر به هناك يدفع به بعيداً. إنه برنامج فطري. هذا الوقواق الصغير على ما يبدو ليس ودوداً جداً. لكن يمكن أن يكون الأمر أكثر وحشية. في شجرة السافانا في زامبيا يتأزم الوضع جداً. هنا كان طائر دليل العسل هو من يقوم بخداع الآخرين ببيضه. حتى الآن لم يكتشف أحد هذه المكيدة. يبدو أن طيور الحميراء لا يزالون غافلين. لعدة أيام
كانوا يعتنون ببيضهم. وفي الظلام في جحر التكاثر لم يلاحظوا البيضة الخامسة. إنه روتين تكاثر طبيعي، تدفئة البيضة ثم قلب البيضة، إنها مسألة صبر. لكن في النهاية لقد حان الوقت. يحارب الفرخ الأول لتحرير نفسه من القشرة، ومرة أخرى قبل بضعة أيام من الموعد المحدد. إنه فرخ طائر دليل العسل. بالنسبة إلى فرخ صغير مثله، لديه منقار معقوف حاد شبيه بمنقار الطير الجارح. هذا لا يبشر بالخير. لكن حتى الآن كل شيء يسير كما هو مخطط له. واجبات الوالدين على مدار الساعة، وبعد بضعة أيام يولد الفرخ التالي. ضعيف وأعمى ومن دون منقار معقوف. بصورة غريزية يسعى للحصول على الحماية من أشقائه. إنه خطأ فادح. يهاجم فرخ طائر دليل العسل بطريقة عشوائية، حتى يستسلم فرخ طائر الحميراء في مشهد مروع لإصاباته. ماذا عن الوالدين؟ يستمران بالقيام بعملهما كأن شيئا لم يحدث. يبدو أنهما غافلان عن الفعل القاتل. ولا حتى خلال الأيام القليلة التالية، عندما يفقدان تدريجيا جميع الفراخ الأخرى، حتى يكون طائر دليل العسل الوحيد الذي يحتكر مؤونة الطعام. يحقق طائر الوقواق برمي بيضه ما يحقق طائر دليل العسل بمنقاره المعقوف. لكن بعد أسبوعين يختفي منقار طائر دليل العسل مع عدوانيته. عندما يغادر الكهف المظلم، يخبئ جانبه المظلم أيضاً، ويتحول إلى طائر دليل العسل المحبوب. والذي سيبحث في وقت ما للتواصل مع البشر من أجل إرشادهم إلى العسل. إنه يعرف الطريق لكن لا يمكنه الوصول إليه. يستطيع البشر الوصول إليه لكنهم لا يعرفون الطريق. الطائر الإنساني الصغير لا يمكن الاعتقاد أنه قادر على الشر. في ألمانيا استمر الربيع في الظهور. يصبح الهواء والماء أكثر اعتدالاً. وبطبيعة الحال نمت طيور الوقواق الصغيرة وأصبح حجمها كبيراً. قبل أسبوع ونصف أفرغت العش، الآن تملأه بالكامل. لا شك أنه فرخ وحيد. مهما كان ما تحضره الطيور المغردة على طول اليابسة في منقارها، فإنه لا يكفي. ما الذي يجب فعله؟ مرة أخرى يتمكن من الحصول على ما يريد بواسطة التكتيكات والمكائد. إنه لا يصرخ فقط بصوت عال وباستمرار، بل إن صرخاته من أجل الطعام تضاهي صخب طاقم عش بأكمله. تحث جوقة الفراخ الوالدين. صرخات توسل متعددة الأصوات تثمر كميات مضاعفة من الطعام. يبدو أن طائر الوقواق فنان واثق وموهوب للغاية، حتى من ناحية الأصوات.
لكن ألا يجب على الطيور المغردة أن تلاحظ شيئا ما؟ مثل هذا الفرخ الضخم الذي لا يمكن أن يكون فرخهما؟ خلال موسم تكاثرهم الأول يتعلمون كيف يكون شكل بيضهم، لكن ألا يتعلمون كيف يكون شكل فراخهم أيضاً؟ لكن هذا سيكون مميتاً لجميع الطيور المغردة التي تم خداعها من قبل طائر الوقواق خلال أول عملية تكاثر. سينظرون لفراخهم كأنهم غريبين لبقية حياتهم، سيرفضونهم ويتركونهم يموتون جوعاً، لأنهم يبدون مختلفين عما تعلموه في البداية. ليس حلاً جيداً. لذا من الأفضل دائماً اتباع شعار من يظهر في العش ستتم تربيته ولا يهم كيف هو شكله. وبغض النظر عن الطقس، لا تعرف الطيور المغردة أي حدود. من أجل مساعدة طفلها الضخم. الخداع والتلاعب والغش الصريح. يبدو أن طيور الوقواق فوق كل ذلك، لكنها تخطئ أيضا في بعض الأحيان. حتى طيور شجرة السافانا، طيور دليل العسل، لا يختارون الجحر المناسب في الوقت المناسب دائما، ومن ثم يمكن أن يكتشف كل شيء بطريقة مختلفة تماما. يبدو الوضع جيدا بالنسبة لفراخ الحميراء الصغيرة في هذا الجحر. لقد فقس فرخان معافيان. بقية البيض فارغ أو ميت، وهذا ليس شيئا غير مألوف. لا تزال الطيور الصغيرة تكافح من أجل توصيل الطعام في الظلام. يقدمون على المنقار من الجوع ثم يعلق الطعام. لكن الآباء صبورون، يريدون أن يتناول صغار طيور الحميراء طعاما جيدا بقدر الإمكان. على ما يبدو طائر دليل العسل قد تجنبهم، ومع ذلك لم تنتهي هذه القصة بعد. تمر بضعة أيام وليال تكون فيها شجرة السافانا عالما لحيوانات مختلفة تماما. طائر السبد بأجنحته الطويلة، والآن يخرج أصحاب الكهوف الحقيقيون أيضا. القنافذ مستأجرون باطنيون فقط. هذا المالك نفسه، خنزير الأرض الوحيد الذي يجرؤ على الخروج من عرينه في الليل. لديه مخالب قوية. إنها ضرورية لحفر مثل هذه المخابئ تحت الأرض. وصلت الحفلة الليلية إلى نهايتها. مع أشعة الشمس الأولى يبدأ يوم عظيم. لقد كبر فرخا الحميراء جيدا. كان توصيل الطعام لهما ناجحا جدا، وسرعان ما هرعا إلى الخارج لتعويض النقص، هذه المرة في الاتجاه المعاكس حتى. لكن عموما يبدو أن الطيور الصغيرة بدأت تتطور.
لولا هذه البيضة فقط التي لا يبدو أنها فارغة أو ميتة. يظهر فرخ آخر في الساحة. لا يمكن أن يكون فرخاً قاتلاً، وإلا كان سيفقس قبل الآخرين. لكن كما قلنا، يرتكب طائر دليل العسل الأخطاء أيضاً. وضعت هذه البيضة في وقت متأخر جداً. إنه فرخ قاتل. لا يترك المنقار المعقوف مجالاً للشك. يبدأ بمجرد ولادته. يقوم بتمزيق أشقائه. إنه عمل غريزي. لكن هنا ضحايا أكبر سناً وأكبر حجماً. يحاولون التخلص من الفرخ القاتل. يجرونه في أرجاء الجحر. لا يشك الوالدان في شيء. لا يريان ما يفعله صغيرهما. هذا العض هو أكثر أهمية من الصراخ من أجل الطعام. حتى عندما يقوم بالصراخ يكون الصوت غير ملائم، بحيث يحصل الآخرون على كل الفتات. يتخلف فرخ طائر دليل العسل أكثر وأكثر عن الآخرين. نجمه يتضاءل. بالكاد يمكنه الوقوف على ساقيه. الآخرون يتفوقون عليه. في بعض الأحيان فقط يجبر نفسه على شن هجوم ضعيف، لكن دون جدوى. على العكس تماماً، يبدو أن الفرخ الذي تعرض للهجوم في البداية قد عاد إلى رشده وقلب الأدوار. طائر دليل العسل الصغير ليست لديه فرصة للنجاح. إن انتقام طيور الحميراء الصغيرة ليس أقل وحشية من الذي لحق بهم. الآن هم الذين حولوا جحر التكاثر إلى جحر الرعب. يبدو أن قصص طائر الوقواق قاسية وقاتلة، لكن ليس من الضروري أن تكون كذلك. في إسبانيا عند سفح جبال البيريني، توصل طائر الوقواق والوالدان المضيفان إلى اتفاق مفيد لكليهما. من ناحية توجد الغربان الجيفة الجليلة، ومن ناحية أخرى طائر الوقواق المرقط العظيم. إنه أصغر من طائر الوقواق الفظ. ريشه مرقط وصياحه مختلف. كما أنه ينحدر من أفريقيا ويسافر إلى إسبانيا فقط في فصل الربيع، عندما يكون هناك ما يكفي من الطعام، مثل اليرقات الزغبية على إبر الصنوبر. لكن قبل كل شيء يحتاجون إلى إيجاد شريك للتزاوج معه. هذان عازمان على إنتاج ذرية من المفترض أن تكبر عالياً في أعشاش الغراب، مع طيور ليس فقط قوية، إنما تعتبر ذكية وقاسية أيضاً، والتي بالكاد تترك أعشاشها بعيداً عن أنظارها. هل حقاً كان اختيار طائر الوقواق المرقط العظيم جيداً؟ من المؤكد أنه يجب أن ينتظر حتى يصبح العش فارغاً. ليست لديه فرصة أمام الغربان.
لكن بمكره المعهود سيغتنم أي فرصة لتقصير فترة الانتظار. هناك حيوان الرباح على سبيل المثال، هل ستترك الغربان عشها لمطاردته؟ لكن بعد ذلك يظهر آخرون باحثون عن الغربان الذين يفحصون الأعشاش. الآن عندما يكون السلم مقابل الشجرة تشعر الطيور بالارتياب بالتأكيد، إنهم مستعدون للحصول على الأمان. ويستخدم طائر الوقواق بذكاء نافذة الوقت القصيرة التي فتحت له. الوقت هو الأهم الآن. يجب وضع بيضة طائر الوقواق من دون تردد. الغربان والباحثون عن الغربان. يقوم طائر الوقواق بخداعهم جميعا من أجل مصلحته. على الرغم من صعوبة تصديق الأمر، إلا أن البيض الجديد سيخلق مفاجأة إيجابية. يستغرق الأمر ساعة تقريبا حتى يجرؤ الغربان على العودة إلى عشهم. يعرفون أن شيئا ما قد حدث. يبدو الأمر تقريبا وكأنهم يناقشون تحسن فراخهم. ومع ذلك ما ينتظرهم في الواقع ليس ظرفا عاديا في هذه المنطقة. يتم ملء أكثر من نصف أعشاش الغراب ببيضة طائر الوقواق. آفاق رائعة لطائر الوقواق المرقط العظيم. كما أن الوضع ناجح في العش في أعلى الشجرة أيضا. لقد فقست الفراخ بالفعل. على الرغم أنه من الصعب التصديق، بالإضافة إلى أنه وضع غير اعتيادي بالنسبة لهذا الطائر، يقبع فرخ طائر الوقواق بسلام بجوار أشقائه الغربان. يتم إطعامه بجانبهم، الصغير في المقدمة مع البطن الصغيرة. الرفض هو أيضا جزء من حياته. وها هم يغادرون في جولة الطعام القادمة. دجاجة تالفة كغذاء للأطفال. لا تسمى الغربان الجيفة من دون سبب. لقد امتلأت معدته حتى التخمة، وبعد ذلك لاحظ أحد أقوى منه الدجاجة. يشمل فرخ الوقواق في عملية الإطعام العادية، كما أن توسله المستمر والمزعج قد يكون مفيدا للجميع، لأنه يبقي الآباء في حالة تأهب مستمر. على أي حال، يزيد وجود فرخ الوقواق في العش من نجاح التحضين. إنه إحصاء مفاجئ في علم الطيور. طائر الوقواق منفعة لوالديه الغربان. من كان ليصدق ذلك؟ مع ذلك، يمكن للطير أن يذهب بعيدا مع صيحات الطعام. هذه بيضة خام على الفطور. استهلك الوقواق الصغير الصفار، ومع ذلك لم يتوقف عن الصياح. إنه مزعج.
يزعج الأب كثيرا لدرجة أن الأب في مرحلة ما لا يمكنه أن يتذكر ماذا يوجد في منقاره، لذلك يطعمه للفرخ الصائح، وهو ليس ذواقا بالتأكيد. لقد تجنب كل ذلك، وقد انتدب كل شؤون الأطفال، لكنه ليس أسوأ خيار بالنسبة إليه. حتى عندما يكون الطقس قاتما، عندما يكون المطر والبرد مشكلة بالنسبة للجميع، يكون الوقواق المرقط الصغير آمنا وسليما تحت مظلة ريش سوداء مع كل أشقائه. في ألمانيا أخذت قصة الوقواق منعطفا جديدا مع تحديات لكلا الجانبين. عليه أن يعتمد على نفسه. أصبح عش الطائر المغرد صغيرا جدا بالنسبة إليه، والآن يمكن أن يقع في الماء في أي وقت. لا تصبح عملية الإطعام أسهل أيضا. لقد أصبح تحديا كبيرا للوالدين الحاضنين. ربما يحتاجون إلى الكثير من الزخم. يغمغم كالطائر الطنان. محاولة للهبوط على الظهر. محاولة ناجحة أخيراً. لن يلتقي طائر الوقواق بأبويه الحقيقيين وجهاً لوجه أبداً، لكنه يعرف أبويه الحاضنين بشكل أفضل، نظراتهما وصيحاتهما. تعرف على المنطقة التي يعيشون فيها، أين وكيف يبنون أعشاشهم بين القصب على ارتفاع متوسط. أصبح خبيراً بشؤون الطائر المغرد، إذا جاز التعبير، وهو أمر مصيري بالنسبة لمستقبله. في شهر أغسطس سوف يتحرك جنوباً عائداً إلى أفريقيا. يتجنب الخريف والشتاء في أوروبا دون أي طعام. وعندما يعود في الربيع سيعود إلى منطقة القصب التي يعرفها. حتى لو لم يكن بصره الأفضل، إلا أنه يعرف أن هناك طيوراً مغردة في المكان. لن يصل دون أن يلاحظ ذلك أحد. ليس من قبل الطيور المغردة أيضاً، إنهم يحاولون إبعاده بصخب، لكنه سيستفيد من هذه الفرصة. سيقوم بخداعهم مجدداً ويضع بيضه في أعشاشهم. ما هذا الخبث؟ لماذا لا يبنون أعشاشهم الخاصة؟ تم اتخاذ هذا القرار منذ ملايين السنين، عندما كانت لا تزال طيور الوقواق تبني أعشاشاً لأبنائها بالفعل. وحتى اليوم ما زالوا يجمعون مواد التعشيش لإناثهم، وهي محاكاة لما كانوا يفعلونه في الماضي. لكن حتى في ذلك الوقت كان الوقواق يختار أحياناً عشاً غريباً لوضع بيضه، مثل ما تفعل العديد من الطيور. لكن بالنسبة لهم كانت هذه النسخة ناجحة جداً، لدرجة أنهم ظلوا ملازمين لها كحالة طبيعية. ربما كان ذلك بسبب غذائهم على اليسرع الزغبي. هذه ليست مشكلة بالنسبة للكبار، ولكنها قد تكون كذلك بالنسبة للفراخ، مع الأغذية المختلطة الغنية من الآباء الحاضنين. لقد نموا بشكل أفضل.
هذا هو الافتراض العام لعلماء الطيور. على أي حال، فقد الوقواق قدرته على تربية ذريته. هذا صحيح، يقومون بالغش والخداع وحتى القتل، لكن بخلافنا ليس لديهم خيار. لا تنطبق معايير الإنسان للخير والشر هنا. يعلن صياحهم عن وصول الربيع، لكنه يعلن أيضاً عن طائر يعتمد في السراء والضراء على إيجاد والدين بديلين لأطفاله.